Salam alaikum, bonjour mesdames, bonjour messieurs. Donc aujourd'hui je fais suite à plusieurs demandes correspondant aux personnes qui ont fait des demandes de CNF au niveau du pôle de la nationalité à Paris. Bien sûr, ça concerne les personnes qui sont nées et établies hors de France. Donc pour le sujet d'aujourd'hui, je vais parler des Algériens qui résident en Algérie, qui sont nés en Algérie et qui ont fait une demande de CNF par filiation, que ce soit par rapport au père, par rapport à la mère, par rapport au grand-père, etc. etc. Donc, كان قطعة منهم بعثوا لي قالوا لي voilà, كان اللي دار la demande en 2016, كان اللي دار la demande en 2017, en 2018. لا خبر لا كاين اللي دار لا دوموند بعثوا له numéro de CNF, le préalable, ce qu'on appelle le numéro de dossier, ومن بعد من تما لا خبر لا والو. كاين اللي دار لا دوموند بعد عامين دزرو مريا، ce qu'on appelle une demande de pièces complémentaires، قالك ماذا بيك تزيد تلحق لنا هاد الورقي هادو. وكاين من النهار الاول خلاص من اللي دار لا دوموند تاعو، كان اللي عنده 3 سنين 4 سنين 5 سنين ما جا حتى جواب، وحابين يعرفوا كيفاش يديروا باش يقدر يطلب ليتا دافونسمون دو سون دوسيي. بون بروبوزيت لكم واحد الوقت، قلت لهم اللي عنده مشكل في هاد لي زانفورماسيون نقدر نديبانيه، هي با دو بروبليم، نجيب له المعلومات سواء عنده نيميرو سي ان اف ولا ما عندوش. اليوم قررت باش ندير لكم لا فيديو هذه، باش سيت اون فيديو باش نهار اخر اي واحد يطرح لي هذا السؤال نقدر نرونفويه في لا فيديو هذه اللي يلقى فيها المعلومات كامله باش يقدر يستفسر على الملف تاعو بدون ما يتصل بيا، بدون ما يروح عند ليكريفان بوبليك، بدون ما يسقسي حتى واحد، يقدر يديرها وحده. دونك جو في بروندر ان اكزومبل. درت une demande de CNF, j'ai envoyé ma demande, c'est le premier cas. La demande تاعي بعتها en 2017. J'ai pas reçu de réponse. Donc, quand on ne reçoit pas de réponse, ce qui fait حتى من الرقم تاع الملف ما عندكش. Donc, أول حاجة واش لازم دير؟ لازم تتصل بهم. كي تتصل بهم لازم تتصل بهم بار ايميل. دونك هاد الايميل هذا اللي راكم تشوفوا فيه، هاد الايميل هذا تبع لو بول دو لا ناسيوناليتي تريبونال دو غروند انستانس ا باريس. دونك باش يقدروا يجاوبوك لازم كي تبعث لهم الايميل تكتب لهم لهاد لادريس هادي، وتزيد اون بييس جوينت. واش تزيد لهم؟ تزيد لهم votre certificat de résidence. Le certificat de résidence اللي راح ديرو في الطلب تاعك لازم يكون نفسه كيما اللي دفعتو النهار الاول، ما تحطلهمش ادريس اخرى، لا، لازم يكون لو ميم certificat de résidence. زايد لا فوتوكوبي ريكتو فيرسو تاع لا كارت ديدونتيتي. كي نقولك فوتوكوبي تسمى لو سكان، تحكم لا كارت ديدونتيتي تاعك تسكانيها على جهتين، وتزيد تسكاني السيرتيفيكا دو ريزيدونس وتكتب لهم تقول لهم فوالا انا فلان بعت اون دوموند التاريخ الفلاني، هاو لاكوزي دو ريسيبسيون تاعي بلي لحق الدوسيي تاعي عندكم، ما جاوبتونيش، بغيت نعرف الرقم تاع الملف تاعي واش درتو لي في الدوسيي. الجواب يجيك في 48 ساعه بدون Voilà, donc vous n'avez pas besoin de vous inquiéter pour ça. حاجة الجواب يجاوبوك. رانا متفاهمين. Bon, le deuxième cas كان اللي دار لا دوموند وبعثوا له نيميرو سي ان اف، وزادوا بعثوا له بريا قالوا له فوالا ماذا بيك تزيد تلحق لنا هاد الورق، سكون ابل لي بييس كومبليمونتير. دزيت الدوسيي تاعك وبقيت تستنى، لا جواب لا والو. تقدر تعاود كيف نفس العملة،
تكتب لهم تقول لهم voilà, je vous ai envoyé les pièces que vous avez réclamées et cela date de plus d'une année. Jusqu'à présent, je n'ai reçu aucune réponse. في هذه الحالة واش راح يقول لك؟ سوا يقول لك الملف تاعك راه مازال رانا ندرسو فيه، سوا يقول لك votre dossier a fait l'objet d'une décision. La décision تاع لا دوموند تاعك رانا دزيناها القنصلية اللي راك تابع عليه، وها واش من تاريخ واش من نهار دزينا لا ديسيزيون تاعك. بس واش يقول لك مع الاخر؟ يقول لك nous ne sommes pas responsables du délai de traitement interne lié au service du ministère des Affaires étrangères. يقول لك حنا ما عندنا حتى دخل، حنا تابعين لو ministère de la justice، حنا on a fait notre boulot، كتبنا ministère des Affaires étrangères، دركا ماذا بيك ما تزيدش تتصل بينا، لافير تاعك راهي في يد لو كونسولا. دونك واش المعنى تاعها؟ المعنى تاعها بلي بعثوا لك لا ديسيزيون في القنصليه، بصح القنصليه ما عيطولك، ما خبروك، ما سقساو عليك. علاش؟ خاطر ماشي سون ديباسي بار لو نومبر دو دوموند. بعثوا لهم كيما العام الاول كيما العاصمه بعثوا لهم 10,000 ديسيزيون، 10,000 ديسيزيون باش يقوموا بها 5 ولا 6 من الناس، سي با فاسيل. مالا كي يبعثوا لك لا ديسيزيون وتشفت بلي لا ديسيزيون طولت بالجد، هذه تعطي لك اون ايدي على لا ريبونس. لكان عطاو لك سي ان اف مسمي يتصلوا بك يقول لك روح تدي سي ان اف تاعك. لكان بعثوا لك ريفو قنصليه، بالنسبه ليهم ماكش بريوريتير، الدوسيي تاعك يحطوه على جهه، وكما ظهر لهم هما قادره تجيك في عام، قادره في عامين، قادر ما يبعثلكش بكل، وتقعد انت مربوط وتقعد تستنى. دونك كي تحب دير ريكلاماسيون بعثوا لك لا ديسيزيون، بعثوا لك البيان بلي راهم كتبوا، قال لك nous vous avons envoyé votre décision au niveau du consulat dont vous dépendez. ثم هذيك الساعه اللي ساكن في العاصمه يقدر يتصل بهم بار ايميل لهذا العنوان. بون اتوندي فوار الجي، هاي لادريس ايميل تاعو nationalité.alger-fslt@diplomatie.gouv.fr. هنا تقدروا ديروا لهم ترجعوا لهم الجواب تاع لو بول دو لا ناسيوناليتي، ديروها اتاشي ترانسفيريها وتكتب لهم وتقول لهم لا ديسيزيون ماذا بكم بعثوا لي لا ديسيزيون تاعي، راهي تبعثت لي كيما اليوم درت اون دوموند لواحد المراه بعثوا لها لا ديسيزيون تاعها لو 24 جوان 2020، عندها 3 شهور، ما على بالهاش واش صاير في الدوسيي تاعها، وهي عندها 3 شهور الورقه تاعها راهي موجوده في العاصمه، هي ما على بالهاش، هي تحسب الدوسيي تاعها مازالوا يدرسوا فيه في فرنسا. بلا اليوم رانا كتبنا لهم، كتبت ساعة التريبيونال دو غروند انستونس دو باري، كتبت لهم الصباح جاوبوني العشية، مع جاوبوني واش درت؟ عاود اتصلت بالسيرفيس ناسيوناليتي تاع الجي، اتصلت بالقنصلية باش يبعثوا لها لا ديسيزيون تاعها، ولا ديسيزيون تاعها 100% سي اون ديسيزيون دو ريفو. على واش؟ هذه ما على باليش. Ce que je sais, c'est que لو كان عطاو لها لو سي ان اف يكونفوكيوها في نهارها، باسكو قلال اللي تعطات لهم، دونك ما عندهمش مشكل في هذه الحاجه. بصح بالنسبه لي ريفو كما في العاصمه كاين حوالي تقريبا واحد 10,000 بلو دو 10,000 ريفو، والناس اللي عطاو لهم لي سي ان اف بالك واحد 40 ولا 50 واحد با بلوس، الباقي كل سي ريفوزي. دونك اللي يحب دار لا بروميير بروسيدور يستفسر ساعه au niveau du pôle de la nationalité. اللي قالوا له votre dossier est encore à l'étude، هذاك ما يدير والو، واللي رجعوا له قالوا له سايير انا بعثنا لا ديسيزيون تاعك راهي موجوده في القنصليه،
دونك جماعة الجزائر ها وين تكتبوا هنا. جماعة وهران هاي لادريس ايميل تاعهم état-civil.oran-fslt@diplomatie.gouv.fr. صحاب عنبة كيف état civil عنبة diplomatie.gouv.fr. من تحت عندكم ليميل du pôle de la nationalité à Paris. دونك اللي يحب يسقسي على الدوسيي تاعو ها وين يكتب، اللي يحب يسقسي على الوضعيه تاع لا ديسيزيون تاعو وين راحت على ما بعثتوها ليش كلشي ويدير ريكلاماسيون. فوالا هاهم لي زيميل اللي تابعين لي سيرفيس هادو. وكاش ما كاين حاجه ما فهمتوهاش راني موجود باش نزيد نعطي لكم اكثر تفسيرات. مي pour ne pas perdre de temps الناس اللي ما عندهم حتى خبر واش صرا الدوسيي تاعهم ها وين تكتبوا cag.nation.tgi-paris@justice.fr. هنا يقولوا لكم واش صاير في الدوسيي تاعكم. بون النقطة الأخرى كان الناس اللي داروا سكون ابل دي دوموند دو سي ان اف. واش كاين؟ ما عندوش لاكوزي دو ريسبسيون. علاش؟ هو في النظريه تاعو يقول لك انا عندي ان دوسيي سي ان اف او ليو باش نبعثو على يد البوسطه نمدو كاش واحد معرفه باش يبوستيه لي في فرنسا وندير لادريس تاعي في فرنسا. هذه راهي غلطه. سي اون ايرور ا نو با فير، اون ايرور فاتال. خاطر ما الغلطه هذه تاع ساكن في الجزائر